دابا ملي كنشوفوا مثل حجم هاد الدمار اللي وقع، هانتوما شوفوا السيارات تقلبوا ديال المدنيين وتحرقوا وتدمير. شنو الفرق بينكم نتوما وبين اخنوش؟ شنو مثلا الفرق بينكم وبين اخنوش؟ اش من اصلاح هذا؟ نتوما كتخربوا وكتسولوا على الاصلاح. اش من اصلاح خصكم؟ الناس اللي خرجوا كيطالبوا بالاصلاح الناس واعيين ومثقفين. اما نتوما عبارة عن عصابات خرجتوا كتنهبوا وكتسرقوا وبغيتوا تثيروا فتنة في البلاد وكتخربوا في اموال المواطن اللي هو في حالك في حاله، اللي هو مضرور اكثر منك. هادشي كنشوفوا راه ديال العصابات. نتوما ما ربيتوش ولادكم على الاخلاق والمبادئ، ربيتوهم على انهم يكون يطمعوا في ديال الناس ويلوحوا يديهم لشي حاجة ماشي ديالهم، والعاقبة ديالهم ها هي نتوما غادي تجنيوها. يعني ما تخرجوش تبداو تبكيو عندنا في السوشيال ميديا، تعداو على ولدي، عطاو 15 عام، عطاو 20 عام، ما عرفتوش فين كاين. تستاهلوا هادشي اللي وقع لكم على التربية ديالكم لهاد الاولاد. هادو راه اوباش ماشي بشر. ولينا تنشوفوا السيبه، ولينا تنشوفوا ناس محسوبين بغاو يتحسبوا على هاد الجيل زاد، بغاو يتحسبوا عليه. ما كتقربوا للجيل زاد بحتى شي حاجة. نتوما عبارة عن عصابات ركبات على الموجه وبدات على التخريب. لا تقلون شيئا لا على اخنوش ولا على فوج اخنوش، كلكم شفاره ارباعه السراق.